الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأصلي وأسلم على مسك الختام وبدر التمام وخير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأمجاد الكرام، وبعد. أهلا وسهلا بحضراتكم ومع حلقة جديدة من برنامجكم نور في قلبي. معظم الناس بيبحث عن السعادة، بل كل الناس يبحثون عن السعادة، لكن هناك من يقول إن السعادة في المال، ونذهب لأصحاب الأموال ونقول لهم: هل أنتم سعداء؟ فيقول: لا، لست سعيدا. لماذا لست سعيدا؟ يقول: معي المال لكني لم أرزق بالولد، أريد ولدا. فنجد فصيلا آخر يقول: السعادة في الولد. فنذهب لمن رزقوا بأولاد ونقول لهم: هل أنتم سعداء؟ يقول: لست سعيدا. لماذا؟ يقول: عندي فقر ولا أستطيع أن أقوم بمصاريف أولادي. وإنما السعادة في المال وفي الصحة. فنذهب إلى الأصحاء ونقول له: هل أنت سعيد؟ يقول: لست سعيدا، أنا لا أنال مكانة جيدة في عملي وليست لي منزلة بين الناس. فنذهب لأصحاب المنازل وأصحاب الأماكن الوجيهة فنقول له: هل أنت سعيد؟ يقول: لست سعيدا، عندي مرض يؤرقني، أنا في مكانة عالية والناس يقفون لي ويحترمونني ويعظمونني، وحققت كل شيء إلا أن صحتي تؤلمني والمرض يؤرقني. فيا ترى، هل السعادة في المال؟ هل السعادة في الولد؟ هل السعادة في الصحة؟ هل السعادة في المناصب؟ أم أن السعادة في الرضا؟ عشان نعرف السعادة فين، هل هي في الرضا أم في هذه الأشياء؟ ده اللي هنعرفه في حلقتنا، ولكن بعد الفاصل. أهلا وسهلا بحضراتكم مرة أخرى. إذن السعادة ليست في المال ولا في الصحة ولا في الأولاد ولا في الجاه. السعادة يا سادة في الرضا بما قسمه الله عز وجل لنا، لأنه باختصار لا يوجد ملف كامل في الدنيا. مفيش حد فتش وابحث في نفسك وفي كل من حولك لن تجد ملفا كاملا. اللي عنده زوجته كويسة وأولاده كويسين ظروفه المادية غير جيدة، اللي ظروفه المادية جيدة صحته غير جيدة. طب الحل إيه؟ الحل اللي احنا نرضى بما قسم الله عز وجل لنا. والرضا كما يقول علماء اللغة: رضيت بالشيء أي قنعت به واكتفيت به. فلو حضراتكم وإحنا كلنا رضينا بما قسم الله عز وجل لنا سنرى أنفسنا في أحسن حال وفي أفضل هيئة. الرضا هو أعلى المقامات التي يصل إليها العبد في طريقه مع الله عز وجل. والإنسان عمره ما بيذوق حلاوة الإيمان إلا إذا رضي. يرضى بالكون بتاعه، يرضى بوضعه، يرضى بوظيفته، يرضى بزوجته، يرضى بأولاده. ممكن تكون زوجتك تعباك، بس أنا عاوز أقول لحضرتك: زوجتك اللي تعباك دي ممكن تكون حلم وأمنية لآخر لا يستطيع أن يتزوج. ممكن ابنك اللي تعبك شوية ده يكون حلم وأمنية لآخر لا ينجب. فارضى بما قسم الله عز وجل لك عشان تذوق حلاوة الإيمان. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم: ذاق حلاوة الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. بل إن ربنا عز وجل عايزك ترضى ولو بلسانك، ولو مرة واحدة يغفر لك ذنوبك. في صحيح مسلم قال صلى الله عليه وسلم: من قال حين يسمع النداء، حين يسمع الأذان: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا، غفرت ذنوبه. بمجرد أنك تعلن الرضا عن الله بلسانك يغفر الله لك كل ذنوبك. فما الظن لو رضينا عن الله عز وجل بقلوبنا وبقوالبنا وقلنا: يا رب، ما نحن فيه نعمة كثيرة وما اخترته لنا خير مما نختاره لأنفسنا، فلك الحمد ولك الشكر. حلاوة الإيمان مشاهدي الكرام في إن احنا نرضى بما قسم الله عز وجل لنا، ونعرف إن الخير في اللي قدره ربنا عز وجل لنا. سيدنا عمر بن الخطاب بيقول لنا قول جميل جدا بيلفت انتباهنا المعنى، ممكن يغيب عن معظمنا. بيقول: لو عرضت
أقدار العبد على العبد لاختار القدر الذي اختاره الله له، لأنه القدر الأحسن. يعني لو ربنا كشف لك الحجاب ووراك أقدارك، وراك أنت مثلا في وظيفة، وراك الوظائف الأخرى، هتقول لا ده أنا راضي بالوظيفة دي وسعيد بيها. اللي أنت فيه أحسن حال، لأن الله يختار لك الأحسن ويختار لك الأفضل الذي تستطيع أن تقوم به وأن تنهض به. حتى ورد في الأثر في الحديث القدسي: وإن من عبادي من لا يصلح حاله إلا الفقر ولو أغنيته لفسد حاله. طول ما هو فقير بيقرب من ربنا وبيستغفر ربنا وبيروح المسجد. طب لو اغتنى لا بيذهب لمسجد ولا بيستغفر ويشتغل ويلهى بالدنيا. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، أن رآه استغنى. يقول الله في الحديث القدسي: وإن من عبادي من لا يصلح حاله إلا الغنى ولو أفقرته لفسد حاله. بعض الناس لا يتحمل الفقر، فلو افتكر ربما يسخط على ربه، فإذا بربنا يغنيه حتى ينصلح حاله. فما يختاره الله لنا خير مما نختاره لأنفسنا. فاصل يسير ثم نواصل المسير. يا غفار يا تواب يا عالم باللي جوه في قلبي قبل ما اقول عليه. يا غفار يا تواب اغفر لي كل غلطة وكل ذنب وقعت فيه. يا رب أنا عبدك، أنا ماليش بعدك، بلجأ إليك، ما أنا أملي فيك، وانت الرحيم. مهما يكون ذنبي اغفر لي يا ربي، ما انت الرقيب وانت الحسيب وانت العظيم، انت العظيم. أهلا وسهلا بحضراتكم مرة أخرى. يبقى الرضا هو سر السعادة. الإنسان لو رضي هيسعد. ليه؟ لأن الله اختار له الأحسن، فعليه أن يرضى به. وبعدين تعال نفكر بالعقل شوية كده. اللي مش هيرضى بحاله إيه اللي هيحصل؟ لن يؤجر وسيظل كما هو. لكن إذا رضي الإنسان بما قسمه الله له سيؤجر على ذلك. ولذلك قالوا: من لم يرضى بالقضاء فليس لحمقه دواء. وسيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه في يوم من الأيام شاف سيدنا عدي بن حاتم كئيبا، والإنسان لا تعتريه الكآبة إلا لشيء يضايقه أو شيء يزعجه أو مكروه نزل به. فقال له: يا عدي، من رضي بقضاء الله وقدره جرى عليه، يعني حدث له وكان له أجر. ومن لم يرضى بقضاء الله وقدره هل يتغير؟ لا، جرى عليه أيضا وحبط عمله، وحبط عمله. السعادة، كل السعادة في إن سيدنا ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه كان يقول: إن الله بقسطه وعلمه جعل الروح والفرح في الرضا واليقين، وجعل الهم والحزن في الشك والسخط. وربنا بيقول على المؤمنين: ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. اللي يبقى مؤمن ربنا يهدي قلبه وتنزل السكينة في قلبه. سيدنا علقمة بيقول في معنى الآية دي: معنى يهدي قلبه يعني هي المصيبة تنزل بالرجل فيعلم أنها من عند الله فيسلم لها ويرضى. ده معنى يهدي قلبه. وأبو معاوية الأسود يقول في قول الله تعالى:
فلنحيينه حياة طيبة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. يا ترى إيه هي الحياة الطيبة؟ حياة الأموال؟ حياة المناصب؟ حياة الفتوة والصحة؟ حياة الجاه؟ أبدا أبدا. يقول سيدنا أبو معاوية: فلنحيينه حياة طيبة، هي حياة الرضا والقناعة. هي حياة الرضا والقناعة. ولذلك دخل سيدنا أبو الدرداء ذات يوم على رجل وهو يحتضر وهو يموت، فوجده يقول: الحمد لله. ألهم كلمة طيبة، فقال له سيدنا أبو الدرداء: أصبت أصبت وأحسنت. إن الله إذا قضى قضاء بالعبد أحب أن يرضى به العبد. ربنا عز وجل لما بيقدر لنا شيء بيحب يشوفنا راضيين عن الشيء ده، راضيين عن تصاريف ربنا فينا. لسان حالنا مع ربنا: يا رب إن كان يرضيك فهو يرضينا، إن كان يرضيك فهو يرضينا. بعض السلف الصالح أصيب بمرض فقيل له: ألا تدعو الله ليشفيك؟ فنظر إلى السماء وقال: اللهم إن كان يرضيك فهو يرضيني. فنقول جميعا: اللهم إن كان ما يرضيك ما نحن فيه فهو يرضينا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. فاصل ونواصل. يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. يا رب يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن الذي يدعو ويرجو الآثم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن الذي يدعو ويرجو الآثم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا فلئن رددت يدي فمن ذا يرحم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا فلئن رددت يدي فمن ذا يرحم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء. أهلا وسهلا بحضراتكم مرة أخرى. يبقى الإنسان إذا أيقن أنه في يد من هو أرحم بأبيه وأمه سيرضى بما قسم الله عز وجل له. بل إن الصالحين دائما كانوا ينتظرون قضاء الله ليعلنوا الرضا عن الله. إن كان خيرا شكروا الله عليه، وإن كان شرا صبروا واحتسبوا ورضوا، لأنهم يعلمون أن لهم أجرا في ذلك. سيدنا عمر بن عبد العزيز كان يقول: ما بقي لي سرور إلا في مواقع القدر.
يعني فرحتي إن أنا أنتظر ما سينزل علي من ربي لأعلن عن تسليمي ورضائي بما أنزله الله به. وقيل له ذات يوم: ماذا تشتهي؟ قال: أشتهي ما قضاه الله وقدره. وده المؤمن الحق. المؤمن الحق إنه دايما راضي عن ربنا سبحانه وتعالى، راضي عن ربنا في كل حاجة ربنا يعملها معاه، لأنه بيقول له: يا رب أنت أرحم بي مني، والأمور كلها بيدك. ولسان حاله مع ربه: لا الأمر أمري، ولا التدبير تدبيري، ولا الأمور التي تجري بتقديري، لي خالق رازق ما شاء يفعل بي، أحاط بي علمه من قبل تصويري. ولسان حاله أيضا قول القائل: لا تدبر لك أمرا، فأولو التدبير هلك، سلم إلينا الأمر، تجدنا أولى بك منك. سلم أمرك لله وارضى بما قسم الله لك. سيدنا الحسن كان بيقول: من رضي بما قسم الله له وسعه وبارك الله له فيه، ومن لم يرضى بما قسم الله له لم يسعه ولم يبارك الله عز وجل له فيه. وهحكي لحضراتكم قصة صغيرة تبين قد إيه الصالحين بيرضوا عن ربنا مهما كان اللي بينزل عليهم من ربنا. سيدنا هشام ابن عروة ابن الزبير كان رجلا صالحا، ودعاه خليفة المسلمين آنذاك في الدولة المروانية، وهو مسافر في الطريق وقعت الأكلة في قدمه، المرأة الغرغرينة مرض في قدمه، فأمر بقطع ساقه. فلما قطعت ساقه جاءه الخبر أن أحد أولاده دخل مربط الخيل فرفصته فرسه فمات. فماذا قال؟ لم يقل: ما هذه المصائب؟ ألا يوجد سواي في الكون؟ لا والله، بل أعلن عن رضاه عن ربه وخاطب ربه قائلا: اللهم إنه كان لي 4 أعضاء فأخذت عضوا وأبقيت 3، وكان لي 4 أولاد فأخذت ولدا وأبقيت 3، والله لئن أخذت لقد أبقيت، ولئن ابتليت لقد عافيت. هكذا فليتعامل المسلم مع قضاء الله وقدره. فاصل ونواصل. يا رب يا حنان يا عزيز ويا منان، عايشين في حياتنا دي بخيرك. يا خالق الأكوان احمينا واهدي كمان وكمان، ملناش حبيب غيرك. يا رب يا حنان يا عزيز ويا منان، عايشين في حياتنا دي بخيرك. يا خالق الأكوان احمينا واهدي كمان وكمان، ملناش حبيب غيرك. جمع يا رب قلوب، خلي اللي عاصي يتوب، لو كان شيطان ضله وبحق شهر الصوم، خلينا نوصل يوم في المظلومين قالوا. يا رب يا حنان يا عزيز ويا منان، عايشين في حياتنا دي بخيرك. الله يا غفور، الله يا شكور، الله يا مغيث، الله يا لطيف. يا غالي ويا رزاق ارزقنا بالأخلاق، ويا ريت يا حبيبنا ترضينا. يا عالي بك عايشين في محبتك دايبين، وكتير نعمك قوي علينا. يا غالي ويا رزاق ارزقنا بالأخلاق، ويا ريت يا حبيبنا ترضينا.
أهلا وسهلا بحضراتكم مرة أخرى. إذن في نهاية الحلقة إحنا كده عرفنا قد إيه الرضا جميل، واوعى تعجز عن الرضا، اوعى تقول أصل أنت مش حاسس باللي أنا فيه. هقول لحضرتك الأجر على قدر المشقة. وربنا عز وجل لما بينزل علينا أي شيء إحنا ما بنحبوش بيحبنا نرضى بيه، عشان هي مدة قليلة وسيأتي الفرج من الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا قضى قضاء أحب أن يرضى به العبد، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. معنى من رضي فله الرضا يعني ربنا هينزل عليه سكينة وطمأنينة ويرضى عنه، ويبدل بلاءه نعيما، ويبدل تأخره تقدما، ويبدل تعثره نشاطا وقوة وحركة. وبعدين حضراتكم مش أقل من الأعرابي. في أعرابي كده أصبح في يوم من الأيام فوجد كل أباعره قد ماتت. تخيل ثروة إنسان يصبح الصبح يلاقي ثروته كلها فسدت، أو أصاب ماله حريق، أو حدث له مكروه أطاح بكل ثروته، هيعمل إيه؟ الأعرابي ده كان جميل جدا وأعرب عن رضاه عن ربه ببيتين من الشعر، فقال: لا، يعني أنا لست ساخطا، لست ضاجرا، لا، والذي أنا عبد في عبادته، لولا شماتة أعداء ذوي إحن ما سرني أن إبلي في مباركها، وأن شيئا قضاه الله لم يكن. عاوز يقول لولا شماتة الأعداء أنا ما كنتش أحب ألاقي الإبل دي موجودة زي ما هي. أنا بحب اللي قضاه ربنا يكون، أنا راضي بقضاء الله وقدره. فارضى أيها الموحد وأيها المشاهد الكريم بقضاء الله وقدره، واعلم أن الخير فيما أنزله الله بك وفيما يجريه الله عليك، وأن الله أرحم بنا من أمهاتنا. نسأل الله تعالى أن يملأ قلوبنا بالرضا واليقين، وأن يثبتنا على هذا الدين، وأن يغفر لنا ولجميع خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.